او الدين موش تاعنا، الدين تاع رب العالمين. الرحمة ماهيش في يدنا، راهي في يد رب العالمين. اتركوا الناس واحوالهم، اتركوا الناس، خليه يتوب، خليه يجي يصلي، خليه يصلي على روحه، خليه يصلي، معليش يصلي، معليش يصلي هو خمار، شو مشكلة؟ معليش مرأة متبرجة، متبرجة، عارية، عارية، فاتنة للناس، تلقى المسجد ويلحق وقت الصلاة تلبس حجابها وتصلي، صلي معليش، عساها أن تنهاها صلاتها. متبرجة عارية وتصلي، خليها تصلي، روحي لبسي الحجاب تاعك الشرعي، لبسي حجاب يليق بالصلاة شرعي، وصلي صلاتك. كي تكملي صلاتك راح تشعري بواحد الحياء مع رب العالمين. وبعد الصلاة هذيك بإذن الله، بإذن الله، إلا ما كنتش تنقري فيها وما كنتش تسرقي فيها، تصليها صلاة حقيقية بإذن الله. الصلاة هذيك والله هي طريقك إلى الجنة، هي اللي تسقمك. راك تسرق، ابقى صلي معليش، ابقى صلي، ستنهاك صلاتك. قال النبي عليه الصلاة والسلام، قالوا له يا رسول الله، كيما فكروا احنا، كيما فكروا احنا، قالوا له يا رسول الله، كاين واحد الإنسان يصلي في الليل، يقوم الليل ويصبح يسرق. سراق يقوم الليل، كاين هنا ما كاش هذا سراق يقوم الليل، احنا عندنا منافق. قال لهم النبي عليه الصلاة والسلام ستنهاه صلاته، أو يجي النهار الصلاة تاعو وحدها تسقمو، ما كاش مشكل. لازم نعرفوا كيفاش نستعملوا ديننا، أو الدين موش تاعنا، الدين تاع رب العالمين. الرحمة ماهيش في يدنا، راهي في يد رب العالمين.